دابا انت فاش تزوجتي 16 عام، هو شحال كان عنده؟ كان 30. علاش كنت مزوجة وطلقت؟ او تزوجت على 16. بزاف. السلام. سلام. كي دايرة ça va؟ لا. كديري الخمار؟ علاش؟ تبارك الله عليك، بالعكس لا عجبني الحال فاش تديري الخمار و تلبسي هكا والله. شكرا. فين ساكنة؟ كازا. تحية لناس كازا. شحال في عمرك؟ 23. 23. لابسه محترمه، صوتك زوين، باينة عائلة محترمه. تبغي تزوجي؟ ضحكتي. علاش كنت مزوجة وطلقت؟ او ايه. انا انت تزوجتي عائلتك غزال. تزوجت وانا صغيرة. شحال؟ تزوجت على 16. بزاف. او باقي ما عشتي ما تشوفتي ما شفتي. وعلاش علاش طلقتي؟ نقول غير مسؤول وصافي، نجمع لك كلشي. دابا بلاتي نقدر نسولك اسئلة؟ دابا انت فاش تزوجتي 16 عام، هو شحال كان عنده؟ كان عنده 30. شحال؟ 30. حلف؟ حلفي؟ والله والله. علاش؟ 30 عام. انتي 16. وكيفاش تزوجتي بيه؟ فين عرفتيه؟ اصلا الوالدين. واخا تقربي فمك لا مايك ما تسمعكش. كنت غير زوجت الوالدين، كنتش كنعرفو. ما كنتيش كتعرفيه؟ يعني والديك اللي لاقاوك معاه؟ وعلاش تتخاصمتي؟ هو كان مزوج ولا اول وحده نتيا؟ لا اول وحده انا. اييه. وفاش تزوجتي انت وياه علاش تطلقتوا؟ طلقنا كان غير مسؤول وصافي، كان داك النوع اللي باقي كياخد فلوس من عند والديه، ماما كيبغيش يخدم، يبقى جالس فهمتي. 30 عام وما خدامش. اييه يبغي غير فلوس البارده، ديما مسلف، ديما فلوس اش؟ فلوس باردة باغي غير من عند والديه ديما. زعما يكون هذا هو السبب زعما باش تخاصمتي معاه؟ هي راه واحد زعما غير سبب اللي راه عدة أسباب. ها؟ عطا الله الأسباب، ولكن هذا زعما سبب اللي يعني انتيا. ولكن شوفي انت فاش تزوجتي في الاول زعما ضروري ما تسولي اسئلة وديك الساعة تقبلي ولا لا؟ لا هي فاش تزوجت في الايام الاولى راه كنخدم شركة، ديك الشركة سالات ال contrat صافي جلس فهمتي، فاش جلس تبقى تقلب على راسك كام مرة. vrai الواحد، شوفي الواحد فاش يكون مزوج خص تكون عنده مسؤولية، والزواج راه ماشي ساهل. ينوض يخدم ويجي فوقيت الغدا ويلقاك انت مطيبه الغدا ويجلس معاك يتغدى ويتغدى مع ولادك ويمشي عاوتاني للخدمة ويجي بالليل وتوجدي ليه الماء سخون ويدوش مع راسو تهلاي فيه الحبيب ديالي كدا وتعيشوا الحب ويكون داكشي زوين. ماشي واحد جاي جالس حاط رجليه تماك وتيتسنى فلوس والديه. ولكن نسولك، والدي عندهم الفلوس ولا لا؟ راه كيفاش بقات اصلا كلشي حاضر. وهذا والديه وما مرقش منه. انت راه هي فاش حنا راه شوفي العقلية اللي عندنا حنا دابا، الواحد تيضرب 18 عام راه خصو يصوفي والديه، راه دراري صغار باغيين يحرقوا ولكن ما ننصحهمش. الواحد 18 عام خارج يخدم باش يصوفي والديه، يتهلا في والديه ويعطي لوالديه شنو بغاو. والدينا صبروا علينا من 18 عام لتحت، منين نوصلوا حنا ل 18 عام نهزو بهم حتى حنايا نعطيهم اللي بغاو. ماشي 18 عام وتجي عند امك عطيني 1000 ريال ولا باك عطيني 100 درهم. او شوفي يا بنت الناس، الحاجة اللي غادي نقول لك هو انه انت راكي مربيه ولابسه مزيان ومحترمه راسك وتحياتي وعجبني الحال ياك. شكرا شكرا. ربي غيجيب لك ما احسن، وراكي باقي صغيرة 23 عام. شكرا. الله يسهل عليك وراكي عزيزه. امين، تشرفت بالمعرفة ديالك. الله يحفظك ليا، تحياتي. نقدر نبان لك في شي فيديو سيفتي خايبة ولكن انا ما دايرش هكاك انايا. ماما ياك كنت هكا والو. لا لا، واخا نبان لك سيفتي خايبة في شي فيديو والله ما انا عرفتي ديروا ال AI ولا ما عرفت ال AI ولا ما عرفتش. المهم راكي عزيزه وغاليه، وهذا اللي كنتي. bye bye. شكرا. Au revoir.